أوديوتاب تقدم ملخص كتاب 48 قانوناً للقوة لروبرت جرين. مقدمة: الشعور بالضعف تجربة بائسة، وإذا ما أعطي كل منا فرصة الاختيار فسوف نختار حتماً المزيد من القوة. ومع ذلك معظم محاولات نيل السلطة تكون محبطة، ولكي تصل إليها لابد أن تكون حاذقاً وديمقراطياً. ولهذا يؤكد الكاتب روبرت جرين في كتابه المثير للجدل أنه إذا تمكنت من إغواء خصومك وسحرهم فسوف تحصل على القوة المطلقة. يقول جرين أنه كلما أصبحت بارعاً في تسليم السلطة كلما أصبحت صديقاً وحبيباً وشخصاً أفضل، وذلك لأنك تتعلم كيف تجعل الآخرين يشعرون بالرضا عن أنفسهم، مما يجعلهم يعتمدون عليك كمصدر من المتعة الشديدة حولهم. ما هي قوانين السلطة 48؟ بالنسبة لجرين، القوة هي أمر عجيب، إنها لعبة اجتماعية، ولكي تتقنها يجب أن تكون قادراً على دراسة وفهم الناس، لكن يتعين عليك دوماً أن تسلك الطريق غير المباشر إلى السلطة. يشمل هذا الكتاب 48 قطعة من الحكمة المستوحاة من رجال ونساء عبر مجموعة متنوعة من الحضارات لمدى أكثر من 3000 سنة، وتشترك هذه الحضارات جميعها في نقطة واحدة. كتاب جرين هو استخلاص لهذه الحكمة المتراكمة، وهي طريقة حقيقية لتوجيه كيفية أن تصبح أكثر قوة. إنه مصدر معرفة لا يقدر بثمن بالنسبة لأولئك الذين يسعون إلى المضي قدما. في هذا الملخص سنتطرق إلى كل من هذه القوانين ونستخرج أهم ما يجب أن تأخذه بعين الاعتبار قبل أن تقوم بخطوتك التالية. القانون الأول: لا تشرق أكثر من زعيمك أبداً. لقد ارتكب نيكولاس فوكي خطأ الظهور أفضل من ملكه لويس الرابع عشر، وقضى ما تبقى من أيامه في السجن. اجعل دائما من هو أعلى منك يشعر بأنه متفوق بشكل مريح. أخفي مدى مواهبك، لأن زعماءك قد يشعرون بعدم الأمان. كلما كان ظهور زعيمك أفضل كلما زاد مستوى القوة التي تحصل أنت عليه. يريد الزعماء أن يشعروا بالأمان والتقدير. قد يتضمن ذلك ارتكاب بعض الأخطاء غير المؤذية، مثلا حتى تتمكن من طلب المساعدة من رئيسك، ولكن إذا كنت أكثر جاذبية منه فسيكون من الأفضل أن تتجنب العمل لديه تماما. القانون الثاني: لا تضع الكثير من الثقة في الأصدقاء، وتعلم كيفية استخدام الأعداء. مايكل الثالث من الإمبراطورية البيزنطية أنقذ من الموت بفضل بازيليوس، فقام مايكل بدوره بمكافأته بالعديد من الهدايا ومنحه نفوذا ومكانة مرموقة. بدلا من إظهار الامتنان رغب بازيليوس في مزيد من السلطة، ودفعه جشعه لقتل مايكل. حين يتعلق الأمر بالثقة حاول دائما أن تصنع مسافة أمان خاصة بك، فالناس أنانيون ويلاحقون حتما مصالحهم الخاصة. إن الأصدقاء هم أكثر احتمالاً لخيانتك في أسرع وقت، لأنهم أكثر عرضة للشعور بالحسد، ولكن إذا استأجرت عدواً سابقاً فسيثبت أنه أكثر جدارة بالثقة، إذ إن لديه المزيد ليثبته. نتيجة لذلك عليك أن تحذر من أصدقائك أكثر من أعدائك. وإذا كنت تظن أنك لا تملك أي أعداء، جد طريقة للعثور عليهم. غالباً ما تكون مخطئاً بمدى معرفتك لأصدقائك، وهذا لأن الصدق نادراً ما يعزز الروابط، لذا فإن الأصدقاء كثيراً ما يخفون مشاعرهم الحقيقية تجاه بعضهم البعض، وقد يكون هذا غاية في الخطورة. يقول جرين: احتفظ بالأصدقاء للصداقة واترك العمل لذوي الكفاءات. كلما استطعت دفن الأحقاد مع عدو لك ووضعه في خدمتك افعل ذلك. استخدم الأعداء للتعريف بقضيتك بشكل أوضح للجمهور، حتى ولو تطلب ذلك تأطيرها ككفاح الخير ضد الشر. من الأفضل أن تعرف من وأين هم خصومك بدلاً من معرفة أعدائك الحقيقيين. القانون الثالث: أخفي نواياك. أبق نواياك غامضة دائماً، وبهذه الطريقة لا يستطيع خصومك الدفاع عن أنفسهم. قم بإضلالهم، وحين يبدأون في ملاحظة مخططاتك سيكون قد فاتهم الأوان.
استخدم نزعة الجنس البشري للثقة بالمظاهر لصالحك. عندما تدلي مجموعة من النوايا الزائفة أمام خصومك، سيفشلون حتماً في رؤية ما تخطط له حقاً. وبكونك غامضاً أنت تجعل الناس أقل ميلاً إلى الشك في نواياك ومخططاتك، لأن الناس عادة ما يثقون في المظاهر. القانون الرابع: اقتصد دائماً في كلامك. بسبب عدم قدرتهم على التنبؤ برد فعل ملكهم، كان خدم لويس الرابع عشر يشعرون بخوف شديد كلما اضطروا لتوصيل أخبار سيئة له. كل ما كان يقوله هو: سأفكر في الأمر، ثم يجعلهم يغادرون الغرفة. بعدها يأتي إما باتخاذ إجراء أو قرار بعدم فعل أي شيء حيال تلك القضية. الأشخاص الأقوياء يعرفون كيف يبهرون الآخرين بكلامهم القليل. كلما تحدثت أكثر، كلما كان من المحتمل أن ينتهي بك الحال إلى قول شيء أحمق. بينما يحاول الناس باستمرار معرفة ما يفكر فيه الآخرون، يجعلهم الصمت يشعرون بعدم الارتياح. من خلال التحكم عما تكشف عنه، يمكنك ممارسة قوة عظيمة. من المرجح على أي حال أن يملأ الناس الصمت الذي تخلفه أنت، فيكشفون عن المزيد من المعلومات عن نواياهم وعن نقاط ضعفهم. حافظ دائما على الصمت الحاد. لا تتحدث إلا عندما يكون لديك شيء ذو معنى لقوله، وتذكر أن الأفعال أقوى من الكلمات. القانون الخامس: كثير من الأشياء تعتمد على السمعة، إذن دافع عن سمعتك. خلال الحرب العالمية الثانية، اشتهر روميل ببراعته الفائقة واستراتيجيته الماكرة الخادعة. كان جيش خصمه محبطاً، وشكك أغلب الجنود في فرص نجاحهم في مواجهته. السمعة القوية يمكن أن تضاعف قوتك وتشتت خصومك المحتملين من اكتشاف ما أنت عليه حقاً، فهي تزيد من وجودك وقوتك دون الحاجة إلى إنفاق الكثير من الطاقة. سمعتك هي حجر الزاوية في قوتك، يمكنك استخدامها للترهيب والفوز، ولكن إذا أصبحت مشوهة فإنك تعرض نفسك للهجوم. اجعل سمعتك لا تخترق، وتوقع الهجمات قبل حدوثها. ساعد نفسك في هذا المسعى بتدمير أعدائك من خلال استغلال الثقوب في سمعتهم والسماح لعامة الناس بتدميرهم. سمعتك تسبقك دائما، لذا قم ببنائها وبحمايتها بعناية. القانون السادس: اكسب لفت الأنظار بأي ثمن. لم يكن بابلو بيكاسو ليسمح لنفسه بأن يتلاشى من الخلفية، فضل أن يرسم شيئا قبيحا وبعيدا عن المألوف على أن ينسى. إن كل دعاية هي دعاية جيدة، لا تدع نفسك تصبح واحدا من العديد. وبما أن كل شيء يتم الحكم عليه على أساس المظهر، يجب أن تبرز. اجعل نفسك تبدو أكبر، أكثر إثارة للاهتمام، وأكثر غموضا للجماهير. إحدى الطرق لفعل ذلك هي أن تحيط اسمك بإحساس من الإثارة. تذكر أن الشهرة من أي نوع تجلب السلطة. من الأفضل أن يتم التشهير بك بدلا من تجاهلك. إن التوازن المضاد القوي لهذا النهج يتلخص في صنع جو من الغموض يحيط بك. أبقي بطاقات لعبك مخفية، فالناس ينجذبون إلى أولئك الذين يبدون في غاية الغموض. الجو الغامض يزيد من وجودك ويصنع حالة من الترقب، فيصبح الجميع متلهفين للخطوات التالية. القانون السابع: استفد من جهود الآخرين. لم يكن توماس إديسون عالماً بقدر ما كان رجل أعمال. كان يستغل عبقرية نيكولا تسلا وينال هو كل التقدير. لا تفعل أبداً ما يمكن أن يفعله الآخرون من أجلك. استخدم حكمتهم ومعارفهم لتعزيز قضيتك، وهكذا سوف تبدو أكثر كفاءة وعلماً. في نهاية المطاف سينسى الأشخاص الذين عملوا من أجلك، وستذكر أنت دائماً. إذا كنت تعتقد أنه من المهم أن تقوم بكل العمل بنفسك، فلن تذهب بعيداً. لذا ابحث عن أصحاب المهارات التي تفتقر أنت إليها، وابحث عن طريقة إما لأخذ عملهم كعمل خاص بك أو توظيفهم ووضع اسمك على جهودهم، ولكن لفعل ذلك بفعالية يجب أن يكون موقفك آمناً، وإلا سيدعوك الناس بالمخادع. القانون رقم 8: استدرج الآخرين لفعل ما تريد. يقول أوتو فان باسمارك:
عندما كنت أضع الطعم للغزلان، لا أطلق النار على الغزال الأول الذي يأتي للشم، بل أنتظر حتى يتجمع القطيع كله حوله. أجبر خصمك على الرد على تحركاتك. من الأفضل دائما أن تستدرج خصومك إليك، حيث سيتعين عليهم التخلي عن خططهم واستراتيجيتهم في العملية. قم بإغرائهم ثم هاجمهم. هذا يمنعك من الرد على خصومك ويجبرهم بدلاً من ذلك على الرد هم على تحركاتك، وهذا يعني ممارسة اللعبة الطويلة، الجلوس والمحافظة على هدوئك بينما يقعون هم في الفخاخ التي خططت لها بعناية. لكن جودة فخاخك لن تكون إلا بنفس قدر جاذبية طعمك. إذا كان طعمك حلواً بما فيه الكفاية، فإن خصمك سوف يصبح أعمى، مما يسمح لك باكتساب سلطة عليا. القانون رقم 9: انتصر بأفعالك وليس بكلامك. احتاج موسيانوس إلى سفن قوية، واندفع مهندسه ليزعم أن نوعاً مختلفاً من الذخيرة التي يفضلها ستكون أفضل بكثير للغزو. وعلى الرغم من صحة كلامه، إلا أنه تم الحكم عليه بالإعدام. لا تتجادل مع ذوي السلطة، توافق معهم واقترح بديلاً ثم قدم برهانك. إن أي انتصار تكسبه من خلال الجدال سوف يكون قصير الأمد، وسيتفاقم الاستياء من قبل خصومك بدلاً من التغيير الحقيقي في الرأي. بدلاً من ذلك، دع أفعالك تتحدث نيابة عنك. إذا اتفق الناس معك من خلال أفعالك بدلاً من كلماتك، فمن المرجح أن تؤثر في الآراء الدائمة. الكلمات كثيرة وسيقول الناس أي شيء لإثبات نقطة ما، أما الفعل فهو حيث تظهر وتبرهن معدنك. القانون رقم 10: احذر من البائسين حتى لا تنتقل إليك عدواهم. أطاحت لولا مونتيز بملك بافاريا ومملكته كلها من خلال إغوائه. كانت شهوتها للتدمير والفوضى لا تشبع، لقد أزهقت أرواحاً لا تحصى بسبب طبيعتها. قد تكون الحالات العاطفية معدية كالأمراض. أحياناً يدمر بعض الأفراد البؤساء مصيرهم بأنفسهم، ويمكنهم أن يدمروك أنت أيضاً إذا اقتربت كثير منهم. لذا احرص على الارتباط بالفرحين والمحظوظين. يميل بائس الحظ إلى إظهار نفسه كضحية، وقبل أن تدرك أنه السبب وراء سوء حظه يكون قد أصابك بعدوى البؤس. من تقرر معاشرته مهم جداً، ومن خلال معاشرة البؤساء تهدر وقتك الثمين وتستنزف قوتك المحتملة. انقطع عن مسبب الحريق، حاول أن تساعدهم بدلاً من ذلك، وستحترق أنت أيضاً معهم. القانون 11: تعلم أن تبقي الناس معتمدين عليك. قاد أوتو فان باسمارك يد الملك لتوحيد المملكة القوية، ولم يكن بوسع أي شخص غير باسمارك أن يفعل ذلك، فقد أثبت أنه أصل لا غنى عنه. للحفاظ على الاستقلال يجب أن تجعل الآخرين يحتاجونك ويريدونك. كلما زاد عدد الناس الذين يعتمدون عليك، كلما زادت حريتك. ولكن كن حذراً من عدم تعليم أولئك الذين يحيطون بك المعلومات الكافية لجعلهم يقومون بعمل أشياء بأنفسهم. هذه الطريقة هي أفضل طريقة لدفع الناس على القيام بما تريد دون إجبارهم أو إيذائهم. وبمجرد أن يكون لديك أفراد تابعون، فإنهم يعتمدون عليك ويمكنك بكل مهارة أن تفعل بهم كما تشاء. القانون رقم 12: استخدم الصراحة الانتقائية لنزع سلاح ضحيتك. بعدما أقنع الكونت فيكتور لوستينغ، النصاب الذي باع برج إيفل مرتين، الكابوني باستثمار مبلغ $50,000، أبقى المال معه لمدة شهرين، وبدلاً من الهرب بالمال قام بإرجاعه واعترف بفشل الصفقة. أعطى كابوني لوتسينغ مبلغ $5,000 كمكافأة إعجاب بشهامته وصدقه. أن المفتاح إلى المراوغة الناجحة يتلخص في التشتيت. يشتت الكرم انتباه أولئك الذين ترغب في النيل منهم. تعلم أن تعطي قبل أن تأخذ، فهذه هي الطريقة الماهرة للحصول على ما تريد. القانون رقم 13: لا تناشد في الناس العطف أو رد الجميل، استدرجهم بمصالحهم.
في سنة 433 قبل الميلاد كان كورسيران وكورنثوس يستعدون للحرب. أراد كلاهما تأمين مساعدة من الأثينيين. اختار أهل كورنثوس أن يذكر الأثينيين بديونهم المستحقة، بينما تحدث كورسيران فقط عن المصالح المشتركة، قوة بحرية مشتركة موجهة إلى سبارتا. في النهاية قرر الأثينيون التحالف مع كورسيران. إذا اضطررت لطلب المساعدة، تأكد من أن طلبك يتضمن فائدة لصالح الطرف الآخر. عندما يرى حلفاؤك أن لهم مصلحة ما حول ما تقترحه، فإنهم على الأرجح يستجيبون بحماس. المصلحة الذاتية هي المحفز الأكبر للناس. بمجرد أن تتقن فن تصميم ما يريده الآخرون وتستخدمه لتعزيز خططك الخاصة، لن يكون هناك حدود لما يمكنك تحقيقه. في المبيعات من أي نوع، سوف تتفوق الحجج الواقعية دوما على النداءات العاطفية. إن الماضي لا يشكل أهمية كبيرة. لا تعتمد على الولاء. اهدف إلى الصفقات المربحة للجميع. القانون رقم 14. تودد لتراقب. كان تشارلز موريس طاليرون السياسي الفرنسي والعقل المدبر وراء هزيمة نابليون بونابرت يتراجع عن الحديث ويدفع الآخرين إلى التحدث بلا نهاية عن أنفسهم، إلى أن يصلوا إلى نقطة خيانة أفكارهم، نواياهم واستراتيجياتهم. معرفة خصمك أمر ضروري، وبتقديم نفسك كصديق يمكنك طرح أسئلة غير مباشرة، وتدريجياً تجعل خصومك يكشفون عن ضعفهم وعن نواياهم. بمجرد أن تعرف هذه المعلومات، يمكنك أن تتوقع بشكل أفضل ما هي خطوتهم التالية. من الأفضل دائماً أن تقوم بنفسك باستجواب متنكر في هيئة دردشة ودية، حتى أن الضحية لن يلاحظها. تعلم أن تحكم على شخصية المرء بما يكشف عن نفسه، بحيث يمكنك التعرف على تهديد ما قبل أن ينشأ. اختبر صدق الناس قبل أن تفكر في الثقة بهم. القانون رقم 15. اسحق عدوك سحقا كليا. أن تحطم عدوك جزئيا يعني أنه في نهاية المطاف سوف يتعافى ويسعى إلى الانتقام. ولا يمكن أن تكسب السلام والهدوء إلا إذا تلاشى أعداؤك كليا. إذا تمكنت من إزالة كل خيارات خصمك، فلن يكون لديهم سوى خيار الانصياع لإرادتك. حين لا يصبح لديهم شيء للتفاوض به ولا أي مجال للمناورة، تكون قد سحقتهم. القانون رقم 16. أتقن فن الغياب لتزيد تقديرك ومكانتك. قال رجل لدرويش: لماذا لا أراك مرات أكثر؟ رد درويش: لأن عبارة لماذا لم تأتي لتراني أحلى في أذني من عبارة لماذا جئت مرة أخرى. مقتبس من كتاب إدريس شاه قافلة الأحلام. كلما كنت حاضراً أكثر، كلما بدوت أكثر شيوعاً. اصنع جواً من الندرة حول نفسك لزيادة القيمة المتوقعة. إذا كنت متواجداً حالياً في مجموعة راسخة، انسحب بشكل متقطع حتى يتحدث الآخرون عنك ويعجبون بك أكثر. ولكي تفعل ذلك بفعالية، يتعين عليك أن تتعلم متى يكون الوقت مناسباً للانسحاب، وبفعل ذلك أنت تجبر الناس على احترامك. وبمجرد عودتك من غيابك، ستظهر كما لو أنك بعثت من جديد، وسيشعر الناس بالارتياح لرؤيتك مرة أخرى. القانون رقم 17. أرهب الآخرين بالمفاجأة وكسر التوقع. بمجرد أن أصبح بابلو بيكاسو فناناً معروفاً، افترض الجميع أن أي عمل يقوم به لا بد وأن يكون محسوباً. ولكن كان تاجر الفن بول روزنبرغ مرتبكاً عندما أخبره بيكاسو في يوم من الأيام أنهما لن يعملا معاً بعد الآن. لم يستطع روزنبرغ معرفة السبب، وعرض عليه صفقة أفضل بكثير. البشر مخلوقات تبحث عادة عن أنماط مألوفة في سلوكيات الآخرين، وبتصرفك على نحو لا يمكن التنبؤ به، فإن خصومك سوف يتعبون من محاولة التنبؤ بتحركاتك وتحليلها. هذا يعني أن الأمر قد يكون لافتاً للنظر من حين إلى آخر دون سابق إنذار. عندما تتصرف دائماً كما هو متوقع، فإنك تعطي الآخرين سلطة عليك.
وإذا تصرفت بشكل مفاجئ فسيشعرون بأنهم لا يفهمونك وسيتعرضون للترهيب. وعلى نحو مماثل، إذا وجدت نفسك مستضعفاً، فإن استخدام استراتيجية من التحركات غير المتوقعة من الممكن أن يربك أعداءك ويدفعهم إلى ارتكاب أخطاء تكتيكية. ما لا يمكن التنبؤ به هو شيء مرعب. عندما لا تعرف ما الذي تتوقعه، لن تتمكن من الاستعداد بشكل صحيح. لا يمكنك وضع خطة ذكية لأنك في الظلام. ضع الآخرين في هذا الموقف حين تتفاوض معهم. القانون رقم 18: لا تبني قلاعاً لحماية نفسك، فالعزلة خطرة. إذا قررت عزل نفسك عن أعدائك وعن العالم بأسره، فإنك تقطع نفسك عن المعلومات القيمة، وهذا يجعلك عرضة للهجوم. من الأفضل دائماً الاختلاط مع الناس حيث تكون محمياً أكثر، لأن البشر مخلوقات اجتماعية، فإن القوة تأتي من التفاعل الاجتماعي. كلما كنت معزولاً كان من السهل خداعك وفقدت التواصل مع الواقع. عندما يحثك شخص ما على إخراج أصدقائك وأفراد أسرتك من حياتك، فأدرك أنه يريد أن يتحكم ويؤثر بك، وسواء فعلوا هذا عن قصد أو لا فإنه أمر سيء. كن حذراً من إبعادك عن الآخرين لفترة طويلة، سواء كنت انطوائياً أم لا. قد تسبب لنفسك ضرراً نفسياً كبيراً من خلال إبعاد الآخرين عنك. ولذلك، لكي تصبح قوياً، يجب أن تضع نفسك في مركز الأشياء. يجب أن يدور النشاط حولك. قوم الرغبة في التراجع عندما تشعر بعدم اليقين، وبدلاً من الانغماس في الداخل، ركز على البحث عن حلفاء قدامى وأرغم نفسك على التحول إلى دوائر اجتماعية جديدة. القانون رقم 19: اعرف مع من تتعامل حتى لا تصيب أحداً بجهالة. كان محمد شاه الخوارزم وأنلاشيك يقطعون رؤوس رسل جنكيز خان الذين جاءوا بسلام حاملين هدايا عظيمة. أعلن جنكيز خان الحرب واستولى على عاصمة العدو، وقتل خصمه بسكب فضة مسبوكة في عينيه وأذنيه. وفي وقت لاحق استولى جنكيز خان على سمرقند وغزا بوحشية إمبراطورية محمد الشاسعة. ماذا كان ليصبح مصير أدولف هتلر لو حصل على فرصة أن يصبح فناناً؟ ربما كان التاريخ سيختلف تماماً. تجنب الإساءة إلى الآخرين. إنك لا تعرف مع من تتعامل. على الرغم من أننا نعيش في زمن حيث يشعر الجميع بالاستياء ويحد مستوى التصحيح السياسي من الجنون المطلق، اختر خصومك بحكمة. هناك بعض الناس الذين إذا هزموا فسيقضون بقية حياتهم بحثاً عن الانتقام. إن مهارة قياس الناس بشكل صحيح هي الأكثر أهمية فيما يتعلق بالحصول على السلطة والحفاظ عليها. تأكد من معرفة كل شيء عن شخص قبل أن تعمل معه، ولكن لا تعتمد على غرائزك لتفهم الشخص، ولا تثق أبداً بالمظاهر. راقب هدفك خلال فترة طويلة من الوقت للحصول على صورة أكثر واقعية لطبيعته. القانون رقم 20: لا تلزم نفسك بالولاء. وجد سيبيادس الجندي ورجل الدولة اليوناني نفسه مكرما من قبل الأثينيين والإسبرطيين بسبب تأثيره على الفرس، ومن قبل الفرس بسبب تأثيره على ولاية المدينة اليونانية. فبدلا من الالتزام بأحد الجانبين، لعب كل هذه الأدوار لصالحه. الولاء لشخص بعينه هو بمثابة تسليم نفسك لشخص آخر. ابتعد عن المعارك البسيطة والمشاجرات، وكن محايداً كلما أمكنك ذلك. القانون 21: استدرج فرائسك بالتظاهر بأنك أقل ذكاء منهم. قال سقراط: الحكمة الوحيدة هي معرفة أنك لا تعرف شيئاً. في الواقع لم يكن سقراط لا يعرف شيئاً، لكن كانت هذه طريقته لتجريد الناس من أسلحتهم. يجب عليك في بعض الأحيان أن تتقمص دور الغبي بحيث تجعل خصومك أقل حذراً منك. لا أحد يستمتع بالشعور بالغباء، ونتيجة لهذا فإن الحيلة الكبرى تتلخص في جعل خصومك يشعرون بقدر أعظم من الذكاء، وبمجرد أن يصدقوا أنهم أكثر ذكاء فإنهم لن يشككوا أبداً فيك. أن تظهر الذكاء لخصومك هو شيء غبي،
أن تتظاهر بالغباء لهم هو قمة في الذكاء. القانون رقم 22: راوغ بالإذعان لتحول ضعفك إلى قوة. قدم الأثينيون للميليين فرصة للاستسلام، لكن الأخيرين رفضوها، وعلى الرغم من تحالفهم لم يأتي الإسبرطيون لإنقاذهم. لقد تم تدمير ميروس وذبح سكانها واستعبد بقيتهم. على حد تعبير الكاردينال ديريتس، إن الضعفاء لا يتنازلون أبداً عندما يتعين عليهم ذلك. استسلم قبل أن تهزم. سيشتري لك هذا المزيد من الوقت للهجوم والانتقام، فباستسلامك تحرم أعداءك من رضا تدميرك، وبذلك تجعل من عملية الاستسلام أداة قوة. فالاستسلام يعني اكتساب السلطة، لأنك تدفع خصومك إلى الاعتقاد بأنهم هزموك. يجب عليك أن تتجنب الضعف، ولكن عندما تجد نفسك في موقف ضعيف، اختر أن تحارب، ولكن في يوم آخر. سوف تخسر المعركة الحالية، ولكن تذكر أن الحرب لم تنتهي بعد. القانون رقم 23: ركز ضرباتك حتى لا تبدد جهودك. كلما ازدادت مساحة أراضي الإمبراطورية كلما ازداد ضعفها. الأراضي العظيمة تحتاج إلى حدود قوية، وإلا فإن قبيلة بربرية أخرى قد تستولي عليها، كما حدث مع روما. جيوشك تكون أقوى عند تشكيلها معا. قسمها وقد لا تكون قادرا على حماية الإمبراطورية من الغزو. حافظ على طاقتك بتركيزها جميعا على مصدر واحد للطاقة. عند البحث عن مصدر من هذا القبيل، قم بتحديد منبع واحد يعولك لفترة طويلة قادمة. إنك تكتسب قدرا أعظم من القوة من خلال العثور على مصدر غني فريد، على أن تجد نفسك في مواجهة مصادر أكثر سطحية للقوة. القوة موجودة في شكل مركز. في أي مؤسسة سوف تنبع السلطة من مجموعة صغيرة من الناس الذين يحملون كافة الأوتار. ونتيجة لهذا فإن القوة أشبه بالنفط، ليس عليك إلا أن تجده مرة واحدة لكي تضمن لنفسك ثروة وسلطة مستمرة. القانون رقم 24: أتقن دور التابع. تحل بخصال رجل الحاشية البارع. لا يستطيع المرء أن يتحدث عن رجل حاشية بارع دون الإشارة إلى تشارلز موريس دي تاليران، الرجل الذي أسقط نابليون بونابرت، أستاذ ساحة المعركة. كان موريس تابعاً مثالياً، لم يكن عاجزاً ولم يثق بأحد، لكنه بدا جديراً بالثقة. لم يكن يتحدث كثيراً، ولكنه يجد الكلمات الصحيحة والتوقيت المناسب حين يريد التحدث. لقد أحبه الجميع. كان ساحراً ذكياً ومفيداً. كان يبدو محايداً، لديه دائماً ابتسامة حقيقية على وجهه، ولم يشك أحد في نواياه للحظة واحدة. وبهذه الطريقة تمكن من الحصول على أكثر المراتب قوة، وحتى أقوى من مرتبة الملك نفسه، من دون مخاطر ذلك المنصب. كان كالظل يراقب الوضعية الحالية للوحة الشطرنج. قد تسقط القطع ويتم التضحية بها من الطرفين، لكنه يعلم أنه سيفوز بغض النظر عن كل شيء. يمارس التابع السلطة عبر قنوات منفصلة، فمن خلال الاستسلام لرؤسائه يكتسب تدريجيا قدرا متزايدا من السلطة. هناك عدة خطوات يمكن للمرء أن يتخذها لكي يصبح تابعا ماهرا، وهي تشمل ما يلي: ممارسة عدم الاكتراث، تكييف أسلوبك ولغتك وفقا لجمهورك، تجنب أن تكون حامل الأخبار السيئة، عدم انتقاد رؤسائك مطلقا، مراعاة الذات، التحكم بعواطفك، كن مصدرا للمتعة. أنت تلعب دور التابع سواء أعجبك ذلك أم لا. يجب أن تلعب لعبة القوة وأن تختار أن تكون جيدا فيها. القانون 25: أعد تشكيل نفسك. سيدعوك الآخرون بما يظنون أنك عليه أو بما يظنون أنهم يرونه فيك. ستحصل بين الحين والآخر على إطراء حقيقي، لكن أصدقائك ومجتمعك وحتى حكومتك تتوقع منك أن تكون شخصاً أو شيئاً آخر. من المهم أن تختار أن تكون ما تريد أن تكون عليه، وأن تشعر بحرية التغيير متى شئت، فأنت لديك الحرية في رفض آراء الآخرين. العالم هو مسرحك،
اختيار الدور الذي تريد أن تلعبه يعود إليك. فكر في الحياة ككتاب، أنت الشخصية الرئيسية، لذا تصرف على هذا النحو. لا تقبل الدور الذي يقدمه لك المجتمع. أعد صياغة هويتك الخاصة التي تستحق الانتباه. أتقن صورتك بدلاً من السماح للآخرين بفرضها عليك. أعد نفسك إلى شكل من أشكال القوة كما لو أنك تشكل شخصيتك من جديد. لفعل ذلك يجب أن تكون مدركاً لذاتك أولاً، ويجب أن تتعلم كيف تتحكم في مشاعرك، ثم قم بإنشاء شخصية لا تنسى. وكما قلنا، العالم هو مسرحك. اختيار الدور الذي تريد أن تلعبه يعود إليك. فكر في الحياة كأنها كتاب وأنت كاتبه. أنت الشخصية الرئيسية، لذا تصرف على هذا النحو. القانون رقم 26: لا تلوث يديك بالأعمال الدنيئة. كما كتب في رسالة نيكولو ماكيافيلي للأمير، كان سيزار بورجيا يستخدم ريميرو دي أوركو كأداة لاتخاذ إجراءات رهيبة ضد كل أعدائه، وفي النهاية استخدمه ككبش فداء. ألقي باللوم الكامل على دي أوركو، وبهذا لم يظهر سيزار موقفه النظيف فحسب، بل أظهر أيضا تغييرا إيجابيا. إنها خيانة مطلقة أن تكتشف أن شخصا ما كان يستغلك ويستخدمك طوال الوقت. تجنب الوقوع في فخ أن تكون كبش فداء. يجب أن تحافظ على مظهر جيد دائما. لا ينبغي أن تقترن أبدا بالأعمال الدنيئة. إن سمعتك تعتمد على ما تخفيه أكثر مما تعتمد على ما تكشف عنه. القانون رقم 27: استغل حاجة الناس إلى الاتباع. هناك نوعان مختلفان من الناس في العالم: أولئك الذين يريدون أن يعرفوا، وأولئك الذين يريدون أن يصدقوا. فريدريك نيتشه. بوضع نفسك كشيء سامٍ سيتبعونك وسيعطونك كمية لا تحصى من السلطة، ولكي تكون كذلك لابد وأن تتبع هذه الخطوات. أبقي كلامك غامضا وبسيطا ولكن مليئا بالوعود. شدد على الحماس بدلا من التفكير والعقل. إنشاء ديناميكية نحن ضد هم. القانون رقم 28: نفذ مخططاتك بجرأة ودون تردد. حين تنفذ مخططك يصبح شيء واحد واضحا تماما: أنت لا تلعب، أنت لا تتردد، وتحركاتك لها معدل نجاح كبير سواء في الاستراتيجية أو في ألعاب القوى. كان هناك جزء من الثانية فقط تراجع فيها منافس مايك تايسون وقطع الاتصال البصري. كان يعلم بالفعل أنه سيهزم. إنها لعبة التردد مقابل الجرأة. لكي تتغلب على الخوف تحتاج إلى الشجاعة. كن جريئا. القانون 29: خطط مسبقا لكل شيء من البداية حتى الخاتمة. خطط دائما حتى النهاية، وهذا يعني التفكير في كل إمكانية قد تمنعك من بلوغ هدفك النهائي، وهكذا ستتمكن من استيعاب أي مفاجآت على طول الطريق، وبالتالي تؤمن مستقبلك. معظم الناس تحاصرهم عواطفهم في هذه اللحظة وتمنعهم من رؤية المستقبل بوضوح. قبل أن تتخذ إجراء ما، خذ بعين الاعتبار النتائج والعواقب المحتملة. قم بحساب الخطر ثم انتقل إلى التنفيذ. إذا كان الأمر يستحق القيام به، يجب أن يكون هدفك النهائي واضحا تماما، وألا تستسلم لأي خطط غامضة. القانون رقم 30: تصرف برشاقة ولا تظهر أبدا معاناتك في إنجاز الأمور. جعل هاري هوديني عروضه المثيرة تبدو وكأنها غاية في السهولة. لم يرى أحد مقدار العمل والإعداد والممارسة في كل قطعة من اللغز. اجعل نجاحك يبدو سهلا. أخفي كل الخدع التي كنت تستخدمها لأنها تثير الفضول في الآخرين. لا تكشف أبدا كيف وصلت إلى موقع سلطتك لأحد، فقد يستخدمون هذا ضدك. بقاؤك صامتا له فوائد كبيرة. كلما بدت أفعالك أكثر غموضا، كلما ازدادت قوتك. ستبدو شخصا مميزا يملك هيبة حصرية لا يمكن لأي أحد تكرارها، ولا تعرف أي حدود. اجعل الأمر يبدو وكأنه مرتجل، عفوي وتلقائي، وسيبدو حقيقيا.
تباهى بكم الجهد والعمل الذي بذلته وستجعل ذلك السحر يختفي. القانون رقم 31: تحكم بأوراق اللعب. اجعل الآخرين يختارون من البدائل التي تحددها لهم. سمح إيفان الرهيب لروسيا بأن تختار بينه كقيصر أو أن يتم تدميرها من قبل أعدائها البويار. لقد جعلهم يرون أنه الوحيد الذي بإمكانه حمايتهم. لم يكن هذا الخيار الوحيد حقا، وربما امتلك الروس خيارات أخرى لم يكونوا على علم بها. لقد توسلوا إليه ليعود ويقودهم، وكان هذا ما أراده طوال الوقت. بإعطاء خصومك خيارا سيشعرون بأنهم يسيطرون على مصيرهم. الشيء الذي لن يدركوه هو أنك تستخدمهم كدمية للاختيار بين سيناريوهين كلاهما يخدمك. عندما يجد الناس خيارا بين احتمالين، فإنهم نادرا ما يفكرون في كل الخيارات المحتملة الأخرى التي قد تكون مطروحة على الطاولة، بل إنهم بدلا من ذلك يختارون على نحو أعمى الاعتقاد بأن لديهم الاستقلال الذاتي في اتخاذ القرار. فالكثير من الحرية يصنع القلق. ومن خلال إعداء مجموعة ضيقة من الخيارات يمكنك توجيه خصمك إلى اللاعب مباشرة بين يديك، وهذا هو المعيار السائد في الانتخابات وفي أي شيء ذي أهمية حقيقية، تماما مثل أداء هوديني هو مجرد وهم. القانون 32: خاطب في الناس آمالهم وأحلامهم وليس واقعهم. كان بريجادينو كيميائيا. اعتقد الناس أنه يمكنه تحويل أشياء مثل الخشب إلى ذهب، ومن عجيب المفارقات أن الذهب الوحيد الذي تحصل عليه كان ذلك الذي منحه إياه الناس الذين أرادوا منه أن يضاعفه لهم. لأن الحقيقة قبيحة في كثير من الأحيان. إذا استعنت دائما بها فإن هذا يعني أنك تخاطر بجعل الناس يقصفونك بغضب خيبة الأمل. بدلا من ذلك، ومن خلال استغلال أوهام الجماهير، قم بتقديم بديل عن خيبة أمل الواقع. وبملاحظة الجوانب المكروهة في الحياة اليومية يمكنك أن تستحضر أوهاما تعد بعكس الواقع الحالي للشعوب، ومن ثم ستتمكن من ممارسة قوة استثنائية. من الجهة الأخرى، توقف عن النقر على كيف تصنع $1,000,000 في ليلة واحدة. توقف عن شراء برامج تمارين 6 دقائق للتخلص من الوزن الزائد. إذا كان الأمر يبدو أفضل من أن يكون صحيحا، فهو حتما ليس كذلك. القانون رقم 33: اكتشف نقاط الضعف لدى كل من تتعامل معهم. كان الكاردينال ريتشيليو قد اكتشف نقاط الضعف لدى كل من حوله، ثم عمل على ذلك من خلال أن يكون مفيدا لهم إلى أن يصبح عظيم الفائدة بالنسبة لهم. وواحدا تلو الآخر كان يشق طريقه إلى أن وصل إلى الملك الذي كان في ذلك الوقت مجرد طفل. اعثر على نقاط ضعف خصومك التي غالبا ما يكون انعدام الثقة بالنفس، عاطفة أو رغبة غير مدروسة. وللقيام بذلك ابحث عن ما يلي: الحالات التي يتصرفون فيها كطفل، مما يدل على بعض الصدمات التي لم تحل في مرحلة الطفولة. التناقضات كسمة علنية غالبا ما تخفي العكس، مثل أن الغطرسة غالبا ما تخفي انعدام الثقة بالنفس. الحلقة الضعيفة التي غالبا ما يكون فيها شخص خلف الكواليس يتحكم في سلوكه. سبل ملء فراغ انعدام الأمن أو عدم السعادة لديهم من أجل ممارسة سلطة كبيرة. كيفية تشجيع عواطفهم التي لا يمكن السيطرة عليها، حيث أنهم لن يتمكنوا من السيطرة على أنفسهم، وبالتالي يمكنك أنت السيطرة عليهم. القانون 34: لا تددن أبدا في تصرفاتك. تصرف كملك لتعامل كملك. لم يتقبل كريستوفر كولومبوس مكانته المنخفضة في العالم الذي ولد فيه. أعاد صنع شجرة عائلته، تزوج من طبقة النبلاء واختلط بالملوك. حسناً، ما لم يكن مجنوناً كما تصور الناس، لا بد وأن تكون هناك أسباب وجيهة وراء طلباته الجريئة. إن الكيفية التي تقدم بها نفسك للعالم سوف تعكس كيف سيراك الآخرون وكيف سيعاملونك. برمج نفسك على احترام الذات والثقة والكرامة، لتجعل الأمر يبدو كأنه مقدر لك أن تنال السلطة.
يجب أن تطالب وتتوقع بقدر ما يفعل طفل صغير. صدق أنك محكوم عليك بالعظمة، وسيشع هذا الاعتقاد إلى الخارج، وسيصدقه الآخرون أيضا. اطلب أقل، وهذا بالضبط ما ستحصل عليه. القانون 35. أتقن فن اختيار التوقيت المناسب. قال نابليون بونابرت: يمكننا أن نستعيد الأماكن، لكن لا يمكننا أن نستعيد الزمن. احرص على ألا تبدو أبدا متسرعا، فالتسرع يخون سيطرتك على نفسك وعلى الوقت. كن صبورا دائما، لتظهر كما لو أنك تعرف أن كل شيء سيأتي إليك في نهاية المطاف. كن محققا، وابحث عن اللحظة المناسبة وعن الاتجاهات التي ستحملك إلى السلطة. تعلم أن تتراجع عندما لا يكون الوقت قد حان بعد، وأن تصوب بدقة وبقوة عندما يأتي الوقت المناسب. القانون 36. احتقر الأشياء التي لا تستطيع امتلاكها، فتجاهلها أفضل انتقام. من خلال الاعتراف بمشكلة بسيطة تكون قد منحتها الوجود والمصداقية. كلما ازداد اهتمامك بعدو صغير، كلما ازدادت قوته، وغالبا ما يكون الخطأ الصغير أسوأ وأكثر وضوحا عندما تحاول إصلاحه. كما قد يكون من الأفضل في بعض الأحيان أن تترك الأمور وشأنها. إذا كان هناك شيء تريده ولكن لا يمكن الحصول عليه، احتقره، فكلما قل اهتمامك كلما بدوت أكثر تفوقا. القانون رقم 37. تعلم دائما كيف تبهر العيون. كان الدكتور وايسلدر يزعم أنه يشفي بمجرد طاقة ضوء القمر. لماذا كان هذا الخداع الواضح ناجحا إلى هذا الحد؟ حسنا، لم يكن لدى الناس الإنترنت آنذاك، لكنهم اعتقدوا أنه كان مذهلا جدا على أن يكون مجرد احتيال. كانت الشخصية الغنية والشهيرة تنتظر في الصف حتى تعالج مرارا وتكرارا. من خلال توليد إيماءات كبيرة ومذهلة سوف تزيد من وجودك ومن قوتك. سيكون الناس مبهرين جدا بالمظاهر ليكتشفوا ما أنت عليه فعلا. على عكس استخدام الكلمات، فإن الإيماءات البصرية تحتوي على قوة عاطفية وفورية لا تترك مجالا للشك. القانون رقم 38. اقتنع بما تريد، وتصرف بما يريده الآخرون. من خلال سيرك عكس التيار علنا، سوف يبدأ الناس في الاستياء منك لأنك تجعلهم يشعرون بأنهم أقل شأنا. مارس الاندماج وأخفي مشاعرك الحقيقية لتغذية اللمسة الشائعة، وبفعل ذلك ستترك وحدك للتعبير عن معتقداتك الحقيقية بطريقة مستهدفة. وبمجرد تأسيس قاعدة للسلطة، يصبح بوسعك أن تبدأ في نشر معتقداتك تدريجياً. القانون رقم 39. إذا كان بوسعك أن تظل هادئاً بينما تغضب خصومك، فسوف يكون بوسعك أن تكتسب ميزة، وستتمكن من العثور على نقاط ضعفهم، وبالتالي يمكنك إزعاجهم واللعب معهم كما تشاء. كلما أصبحوا أكثر غضباً، كلما بدا الأمر أكثر سخافة، وهذا من شأنه أن يقلل من سلطتهم. القانون رقم 40. احتقر الغداء المجاني. لا تثق بأي شيء يأتي بالمجان. أي شيء يستحق أن ندفع ثمنه. إن أغلب الأمور المجانية تأتي في إطار مهمة باهظة التكاليف، فمن خلال الدفع تتجنب الوقوع في فخ الاضطرار إلى الشعور بالامتنان، الذنب أو بالخداع. فضلاً عن ذلك، فإن السخاء يعد علامة على القوة. القانون 41. تجنب أن تحل محل رجل عظيم. إن ما يحدث أولاً يبدو دوماً أفضل وأكثر إبداعاً مما يأتي بعده. إذا تفوقت على رجل عظيم أو كان لك أب شهير، فسوف تكون ملزماً بأن تحقق ضعف إنجازاته لكي تتغلب عليه. لا تته في ظلال من سبقك وفي ماضٍ ليس من صنعك. يجب عليك أن تحدد اسمك وهويتك من خلال عدم اتباع نفس مسار أسلافك. القانون رقم 42. اضرب الراعي تتفرق الغنم. عندما تسقط الشجرة تتشتت القرود. اقطع الأفعى من الرأس. ما قيمة الجيش بدون جنرالات، بدون قيادة؟ لقد تم تأمين الإمبراطوريات بأكملها من القادة الذين يتمتعون بالوعي الضميري
بفضل قوة الإرادة الحديدية والرؤية. أبعدهم عنهم، وكإمبراطورية الإسكندر بعد موته سينفصلون وينهارون، منقلبين على بعضهم البعض، منشقين وهاربين. غالباً الغراء الذي يلصق كل شيء مع بعضه البعض يكمن في بعض الأشخاص الأساسيين في أعلى نوع من التنظيم، أي نوع من المجموعات الاجتماعية أو التسلسل الهرمي، وبالتالي فإن فهم من يسيطر على المجموعة أمر بالغ الأهمية. القانون 43: لا تأخذ الناس بالقهر بل بالإقناع. في أكتوبر 1793 أعلنت الثورة الفرنسية نهاية النظام الملكي. ركعت ماري أنطوانيت في المقصلة لأنها لم تهتم أبدا برأي الناس عنها كملكتهم، كانت تفكر في نفسها أكثر من الناس العاديين. لم تتعلم أبدا من أخطائها، فدفعت ثمن نرجسيتها وكونها مدللة بشكل مثير. إذا شعر الناس بأنهم مجبرون على التصرف بطريقة معينة فسيغضبون منك. يجب عليك إقناع الآخرين بحيث يتصرفون كما تريد دون الحاجة إلى سؤالهم. بفهم سيكولوجيتهم ونقاط ضعفهم يمكنك اللعب بعواطفهم وقهر قلوبهم وعقولهم ليكونوا أوفياء لك. ومن خلال التودد لهم يمكنك ببطء أن تجعل الناس ينحنون إلى إرادتك دون أن يدركوا. القانون 44: جرد عدوك وأفقده اتزانه باستراتيجية المرآة. عندما تقوم بعكس صورة أعدائك وتقوم بما يفعلون بالضبط، فإنك بذلك تتسبب في المبالغة في رد أفعالهم، تجعلهم يصدقون أنك تشارك نفس قيمهم، فيجدون صعوبة في فهم استراتيجيتك. من خلال وضع مرآة لأفعالهم سوف تعلمهم درساً، والواقع أن قلة من الناس قادرون على مقاومة قوة تأثير المرآة. القانون رقم 45: ادعو الناس للتغيير ولكن لا تغير كثيرا في خطوة واحدة. إذا كنت قد دخلت مؤخرا إلى موقع السلطة فاحترم الطريقة التي كان الناس يعيشون بها حتى هذه اللحظة. إن الكثير من التغيير سوف يولد ثورة، ولإدخال التغيير اجعل الأمر يبدو وكأنه تحسن تدريجي ودقيق للماضي. القانون 46: لا تبالغ في إظهار تفوقك. رغم أن الظهور بمظهر المتفوق على الآخرين يشكل خطراً عظيماً، فإن الظهور بلا عيوب ولا ضعف يشكل خطراً أعظم. من خلال إظهار بعض العيوب تمنع الحسد من التطور، وتجعل نفسك تبدو أقل جاذبية. وبالسماح للحسد بالتفاقم يمكن أن تحرض ظهور مجموعة من الطرق الإشكالية التي ستحاول في نهاية المطاف أن تسلب منك قوتك. أوقف تطور الحسد ولا تجعل نفسك تبدو بلا عيوب. القانون 47: لا تتجاوز ما خططت له. تعلم أن تكبح حماسك عند الانتصار. إن لحظة النصر كثيرا ما تكون لحظة الخطر الأعظم. في حرارة النصر يمكن للغطرسة والثقة المفرطة أن تدفعك إلى تجاوز الهدف الذي كنت تسعى إليه، وبالذهاب بعيدا فإنك بذلك تزيد من فرص نجاح أعدائك في هزيمتك. لا تدع النجاح يذهب عقلك. لا يوجد بديل للاستراتيجية والتخطيط الدقيق. ضع هدفا وعندما تصل إليه توقف. القانون رقم 48: سير الأحداث دائما ولا تتجمد في قالب محدد. من خلال اتخاذ شكل ما، من خلال وجود خطة واضحة، أنت تفتح نفسك للهجوم. بدلاً من اتخاذ شكل يمسك به عدوك، كن قادراً على التكيف أثناء التنقل. تقبل حقيقة أنه لا شيء مؤكد ولا قانون ثابت، وأفضل طريقة لحماية نفسك هي أن تكون مائعاً وغير شكلي مثل الماء. لا تراهن أبداً على الاستقرار أو النظام الدائم، فكل شيء قابل للتغيير. وكما قال بروس لي، وهذه هي العبارة الختامية: يجب أن تكون بلا لون، بلا شكل، تماماً مثل الماء. عندما تصب الماء في كوب يصبح كوباً. عندما تصب الماء في إبريق الشاي يصبح هو إبريق الشاي. كن ماء يا صديقي. استمعتم إلى ملخص كتاب 48 قانوناً للقوة لروبرت غرين. قرأه عليكم سعيد ولد محمد.